أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لآكلون من شجر من زقوم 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 فمالئون منها البطون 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 فشاربون عليه من الحميم فشاربون منها الحميم فشاربون عليه من الحميم فشاربون عليه من الحميم فمالئون منها البطون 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 فمالئون منها البطون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر ما في بطونهم والجلود يسهر به ما في بطونهم والجلود يسهر به ما في بطونهم والجلود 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 بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود
بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود بطونهم والجلود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بطونها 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 يخرج من بطونها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يخرج من بين الصلب والترائب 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 يخرج من بين الصلب والترائب. بسم الله يخرج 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 كل سحر مأكول أو مشروب بسم الله يخرج كل سحر مأكول أو مشروب بسم الله يخرج كل سحر مأكول أو مشروب. بسم الله يحرق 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 كل سحر مأكول بسم الله يحرق كل سحر مأكول بسم الله يحرق كل سحر مأكول أو مشروب بسم الله يحرق كل سحر مأكول أو مشروب. بسم الله يحرق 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 كل سحر مأكول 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 بسم الله يحرق كل سحر مأكول. اللهم أخرجنا ربنا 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 أخرجنا. بسم الله يبتل الله بسم الله يبتل الله بسم الله يبتل الله كل سحر مأكول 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 بسم الله يبتل الله كل سحر في المعدة بسم الله يحرق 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 كل سحر مأكول أو مشروب بسم الله
يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله تبتل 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 السحر إن الله سيبطل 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار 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 في بطونهم نارا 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السحر إن الله سيبطل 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 بسم الله تبتل بسم الله تبتل بسم الله تبتل بسم الله تبتل كل سحر في المعدة بسم الله تبتل بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق بسم الله يحرق كل سحر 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 بسم الله تفجر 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 واحلل عقدة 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 تفجرونها تفجيرا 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 تفجرونها
يفجرونها تفجيرا فقل ينسفها ربي نسفا فقل ينسفها ربي نسفا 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 أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك أن يشفيك أن يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك الله يشفيك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد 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 ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس من الجنة والناس